في package واصلني من فترة، okay، وما فتحته، من Crochet، okay، The Label. اعتقد اغراض baby وهيك شيء كثير حلو، فقلت نفتحه مع بعض. ومعه اجى معه هاد، وشو مبين هون؟ شكله هيك تخت او شيء. okay، مين طفى التلفزيون؟ كيف طفى؟ هاي شكلها ليلو. Okay، so كيف بدي فرجيكم اياه بطريقة؟ يا ثواني ايلك. Okay دقيقة، خليني اطلع هاي كمان وخلينا نشوفهم. شكلهم handmade. Okay، في رسالة هون كمان، دقيقة. ليكي شو حلوة هاي bassinet. بتجنن. Okay، في رسالة، رسالتين cute. Okay، مكتوب: "Congratulations on your sweet baby boy. We can't wait to meet the cutest baby in this planet, and we are sure he'll be just as adorable as both of you. Wishing you a lifetime full of joy and beautiful little moments." هاي من بيكو وخالد. يا وصار لي زمان ما فتحتها، ما كنت بعرف. That's so cute. يا الله شو مزوقين، يا الله شو مزوقين، والخط رائع. لفت نظري خط، اكيد بيكو، اكيد خط بيكو. It's so cute. Okay، فيهم basket. Wow، على فكرة كثير مرتب وكثير حلو. غيث ما حيسمعني. غيث عم يعمل edit. هيك في هون كمان basket ثاني بينحطوا فيهم الاغراض، الاشياء كثير حلوين. وهي في جواتها هون هيك فرشة هيك، وفي معها مخدة. وليكو اصلا شو مرتبة، ليكو شو حلوة. Wow، وفي هي اعتقد هي اللي بيغيروا فيها البامبرز، صح؟ صححوا لي لو غلطانة. ما عم تفتح. اذا هي، يا والله بتجنن. Okay، واعتقد هاي في إلها ال stand اللي هي هاي، so بتنحط هيك بتصير تخت. I love it. بيكو خالد، sorry اني تاخرت، بس بحبكم كثير عن جد. You guys are so cute. كثير كثير حلوين، ما عندي كلام، ما عندي كلام يوصف قد ايه الكياتة عم بتنقط يعني. I love you guys.